other kind of guy. I can't keep my eyes off. You're the kind of guy I just can't get enough of. And I know this is crazy, but I'm crazy about you. And I know this is fast, but I gotta make it last. And I just want you to know I never felt this way. And I just want you to see you drive me crazy. And I don't want you to go. Please don't go and stay close. Catch me as I fall deep, deep, deeper for you. واحد السلام عليكم بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى الف خير. قناتكم قناة اكرام لايف شانيل، القناة الحمد لله غادا في تصاعد، هادشي ما جاش من فراغ، الحمد لله من المجهودات ديالي وفضل الله سبحانه وتعالى وفضل ديالكم. البنات كما كتشوفوا اليوم ما بقاش اليوم البنات كاصلا واحد السيدة لقيتها par hasard في الفيسبوك، وسبحان الله ربي شهد عليا لقيتها par hasard جارتي، خديت من عندها quelques articles ديال اكسيون. كتجيب هادشي من بلجيكا البنات، ماشي ديال المغرب اصلا. اكسيون معروفة راه ما كايناش في المغرب. وجيت اصلا بغيت ناخذ من عندها la commande ديالي، واصلا جابت كثرت عليكم من اصلا جابت la commande للناس، وقلت ما فيها باس انني نصور لكم. ولا كنتو مهتمين راه كتصيفط لجميع المدن المغربية عبر الامانة، وهي متواجدة بمدينة برشيد. واللي عجبني فيها البنات انها دايرة الثمن raisonnable، دايرة الثمن زوين. والله العظيم البنات انايا شفت شحال من وحده كتبيع هذا الشيء ديال لاكسيون حتى كنت غن commander وسبحان الله قلت لكم كما هضرت غير في الفيسبوك واحد ال groupe ولقيتها جارتي، واللهم انني لحدايا ونشوف بناتي حسن ليا من ولكن على ضمانتي البنات انها صح كما كتشوفوا هذا l'article كما كيوصلكم. على اي المهم هي غادي تجي ان شاء الله باش تفسر لينا شنو اي حاجة، شنو les détails ديالها والثمن ديالها، حيت حنا عارفين العيالات عزيز علينا الديكور والتاويل. Donc البنات غادي تقول لنا ان شاء الله الثمن ديال كل article. واول حاجة مرحبا بك اختي نجوى عندي في القناة، ومرحبا ب les abonnés جداد، ومرحبا ب les abonnés القدام دار داركم. البنات هاد السيدة راه كتواجد مدينة برشيد، كديري la livraison كاع المغرب الا بغاو، اللي بغا مرحبا بك، داكشي اللي كاين. المهم اللي تسالوني يعني، وانا الناس كتعرفوني انا المصداقية كاين عندي في القناة، كون ما كانش السيدة كتجيب شي حاجة زوينة وجربها انا في داري ما يمكن لياش نشكرها اولا ندير تقليد لاي وحده. على العموم البنات غادي نقول لكم الاثمنه كل حاجة. بشحال الثمن ديال هذا اختي الكبير؟ Lanterne كاين فيه البيض وكاين فيه ال noir، داير 150 درهم. تبارك الله. يعني انا الصراحة مسولاك اكثر من هذا الثمن. الناس اللي كيتقداو من السلعة ديال الاكسيون راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. الصغيور اللي حداه بشحال؟ 50 درهم. 50 درهم كاين في ال noir وفي ال doré. Donc وهاد ال plat rond داير 110 درهم. الصغير التحتاني الفوقاني، هو التحتاني، التحتاني داير 120 درهم. عملتهم بزاف. وهذاك لاش كيصلح قلتي لي؟ هذاك كيديروا فيه الروايح اللي بغا الواحد، بحال les étagères. زوين. بشحال هذاك؟ داير 160 درهم. 160 درهم. وهذه للاسف البنات بغيت نجربها لكم الساعة ما بغاش يتحل لينا واحد خاص الطورنوفيس، السيدة ما عندهاش الطورنوفيس. المهم راه كتشعل بحال هكا ياك ضو صفر، كتشعل. شحال من بوله فيها؟ شحال من حجره فيها؟ فيها جوجات. جوج. شحال الثمن ديالها؟ 100 درهم. 100 درهم. لا غلا على مسكين. وهادو تا همايا، هادو ال plateau ovale دايرين 100 درهم. 100 درهم. وهاد البلاطو هذا فيه هاد البيض هذا، وخرج عندك صاحبتي داك النهار. اييه هذا داير 120 درهم. 120 درهم. Donc البنات كنتمنى ان يكون الصوت واضح ويكون حتى الاثمنه raisonnables، لانها انا عارفاهم raisonnables على الايين. المهم هادو شحال حمقوني هاد البويلات هادو كيعجبوني، كيجيو زوينين في شحال دايرين نجوى؟ دايرين 50 درهم. 50 درهم. وهاد les porte-bougies هادو دايرين 80 درهم، كاينين في doré في l'argenté، فيهم ما كيتهرسوش ياك؟ لا لا لا. وهاد اللي بحال الطويبله هادي دايرة 220 درهم. 220 درهم. البنات راه كاين اللي كيقدر يديرها باش كاين بلاطو تحطي فيها البراد والصينيه، كتجي زوينة هكا تكوني مزوقه الطابله بالماكله، وكتحيدي لان الصينية ديال الاتاي كدي واحد المساحة كبيرة في الطابله. كنحبذ انا ندير بحال هكا، يعني نكون دايرة البراد والكيسان في يعني في طابله isolée عليهم. وهذا الشكل هذا شنو هذا؟ étagère، بحال étagère. étagère ديال المكياج. ديال المكياج. وهذه ال miroir، هذه غير miroir صغيره. لا، غير محطوطة علاقه. علاقه. بغيت اختي نوريها ليهم، دوزي وريها ليهم. البنات ها هي، شفتوها علاقه. شحال الثمن ديالها؟ 50 درهم. 50 درهم، مزيان. وهادو ديال les porte-bougies حتى هما كيجيو زوين، كيعطيو واحد المنظر واعر البنات. ها شتي كيفاش دايرة من الداخل. شمن les couleurs فيها؟ كاين هذا اللون هذا. والابيض، ياك؟ نهار اييه، الله نقولها لك، شتي ديك الابيض، ها هو الابيض. شحال الثمن؟ 100 درهم. 100 درهم. وهادي حتى هي، هادي بحال، لا هادي صغار منها. هادي صغير. شحال؟ هادي 80 درهم. 80 درهم. لا. لا لا، اللي ما بغاش يقاد دارو يقاد. صدقوني البنات، كيبان لكم هاد les articles والله العظيم ملي كتحطوهم في الدار وكتقادوهم كيبان شي حاجة top وشي حاجة زوينة الصراحه. والتاويك وحدك تبارك الله كي كتعرف كيفاش تقاد دارها، غير خاص يكون التناسق في الالوان. هادي بشحال قلتي ليا؟ هذيك 70 درهم. 70 درهم. كيداروا فيها تقدري ديري شمع، تقدري ديري vase ديال زوينة ريحتها هاد البوجي هذا. هذا البنات كيبان كبير، باش نقولوا الصراحة هذا كيبان كبير، ولكن راه اللي تحطوه هكا فوق ال coiffeuse، بغات تحطو ياك تقدر تحطو فوق ال coiffeuse ديال الناموس ديال في البيت نعاس، كيجي زوين الشكل ديالو. وشحال داير الثمن؟ 80 درهم. كاين في ال noir وكاين في ال bleu roi وكاين حتى في الموزونه. شو عندك هذاك النهاريه؟ شحال قلتي الثمن؟ 80 درهم. هادو البنات راه les porte ديال les bougies، هي وهادي فين شفتها فين؟ ها هي هادي حتى هي. اصلا هاد الموزونه راه عرفتو نتوما، انا بعدا هادي نشري نبقى نلعب بها. شفتوها البنات، فيها miroir. هاد les porte-bougies تا هما شحال دايرين هادو؟ هاد الشكل هذاك داير 60 درهم. 60 درهم. كاين هكا carré وكاين الداير هكا. هادو هما اللي قلت لكم البنات، هادو هما اللي شاعلين. كنتي شحال قلتي هي الثمن؟ 50 درهم. كاينه عاوتاني الصغيرة حتى هي، شحال الثمن ديالها؟ 100 درهم. 100 درهم. البنات انا هذا عجبني، شفتوه بغيت نحطوه فوق منو البراد، قالت لي بغيتي تفركسي البراد. كيجي زوين حتى هو الشكل ديالو. شحال الثمن ديالها؟ انا ريبتك الحفلة. شحال الثمن؟ 80 درهم. 80 درهم. هادو شنو قلتي؟ 50 درهم ياك. هاد العلاقات زوينين هادو، علاقات ياك كيلصقوا. شحال الثمن قلتي؟ تا هما 50 درهم. كاين في ال rose bébé وكاين في ال gris وكاين في واحد ال rouge brique بحال شكل orangé، بحال شكل. شنو هما هادو؟ هادوك شميعات. شميعات خليهم نشوف، فيهم الروايح، فيهم الخزامه، فيهم الخاز، فيهم الورد ياك. فيها ريحه فنه اصلا. هاد الارواق راه ماركة. ريحه زوينة الصراحة، كتبقى هكا كتشي عليها كتعطي الريحة. صافي شموا الريحة ما نقولش لك شحال فنه. لا واعرة. شحال الثمن؟ هادو 25 درهم الوحدة. زوينة والله. غير اللي ما بغاش يدير الريحة. لا لا ان شاء الله ان شاء الله. انا شوفي متاكدة هذا الفيديو ان شاء الله ملي غنحطوه، متاكدة ان الناس، حيت ما يمكنش شي مراة مغربية ما يعيش على التاويل وما يعيش على النقا وما يعيش على الريحة الزوينة. انا مأكده من و surtout انا اكسيون قليله في برشيد. قليله. لا الحمد لله. مرحبا بك ومرحبا بكاع البنات، الناس اللي صحاب لي دوشاعل هادو كيشعلوا حتى هما ياك. السيدة راه معروفة مثلا، عندكم page في الفيسبوك؟ لا عندك سميت la page؟ يلا واخا من بعد عطيها ليا غير باش ما ننساش. كاينين هاد البلاطوات شحال دايرين حتى هما؟ هادوك 50 درهم. 50 درهم. والله الا زويونين، خشب واعرين الصراحة. هادو ما كنت commandé عندك هذاك النهار ياك؟ ايه. شحال كنتي عاقل ما عقلتش شوية؟ ما عقلتش. 60 درهم. 60 درهم. شحال فيها؟ فيها 12 24 24. والله الا. وهادو بشحال؟ هادوك 50 درهم. كاينه هادي، كاينه هادي ديال ال carré وكاينه ال ovale البنات. لا الدايرة. الدايرة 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 بصح نيت ال rond. وكاينه ال carré. وهادي الفراشات الماس. بشحال؟ هادي دايرة 70 درهم. 70 درهم. كاين غير ال noir ياك؟ لا هي اصلا غير ال noir. فيها غير ال noir. وهاد الشكل بحال شكل une vase البنات. هزيه ولا ما كاين تهزي، لان اللي بيد اليد وحده ما كافياش. شحال الثمن؟ بعديه شوية. هذا 100 درهم. كاين اللي كيدير فيه الشمع، كاين اللي كيديرو على حساب. تقدري ديري فيه حتى هاد les bougies هادو اللي كي فيهم الضو، تحطيهم تمايا فهمتي، يعطي واحد المنظر زويون. حطيها وحطي فيها دوك les bougies، نشوف كي غادي يجي المنظر، نشوف انا نيت الا عجبوني. درقتيه وحطيتيه الفوق باش يبان. شفتوا البنات كيفاش كيجي زويون. شتي كيعطي واحد المنظر واعر عاوتاني، surtout بالليل. Voilà هانتي فهمت لاك تنقول لك ديري لهم هكاك، surtout بالليل البنات غيعطيو واحد المنظر واعر. انا راه عندي مع هادشي ديال الضواو تقول نزيدها في عيد العرش زويون. حمقني انا هاد ال style هكا. عطيني دوك المخدات نوريه ليهم. كنوريهم هذاك البلاطوات. شحال دايرة لهاد المخدات؟ هادو 100 درهم. 100 درهم. شتو البنات هادو كيما شفتوا راه كيطلعوا كي بغيتي تلعبي اللي بغى يلعب زويونين الصراحة. 100 درهم الوحيدة ياك، فيهم اللاواط وكلشي عامرة. فيهم هاد les couleurs ياك، ال gris والكحل حتى الاخرى. عندك ثلاثة ياك؟ كاين اربعة كلهم هاد اللون. 100 درهم البنات. كي عندها شي fauteuil، عندها شي صالون ولا بيت نعاس نيت، راه كيجيو زويونين هادو تا هما. عطيني نوريهم هادي. هادي البنات تقدروا ديروا فيها الالعاب، تقدروا ديروا فيها بحال شكل rangement. شفتوها حتى هي فيها هاد. شحال الثمن ديالها؟ هادي 70 درهم. 70 درهم، 1400 ريال. ها هي راه غارقة البنات، راه تهز العجب وخفيفة يعني ما ثقيلاش. منها ديكور ومنها كتجمع كاع les rangements اللي عندك. Donc البنات يا سيدي الله جابت السلعة، الله جابتها من الكرتونه حطاتها. هذا عندي بحالو في الداير هذا. ارمي ولا كيفاش ندير لها؟ عرفتي ارمي هذا حطيه هكا باش oups، حطيهم هكا باش يبانو. D'accord صافي البنات. انا عندي بحالو تماما داير، كيجي زوين في الحطار. شحال مرة شوف الفيديوهات ديالي كنقدم فيه العصير اولا كنقدم فيه هكا café noir. شحال الثمن ديال هادو نجوى؟ 170 درهم. بجوج؟ بجوج. كيديروا ليهم شي وحدين 100 كاين اللي 150 درهم بوحدو. والله العظيم انا واخداه ب 150 درهم. والله ما دابا ملي جيت قلتي لي صدمتيني. والله ما كذب دير لي 260. انا بعدا شحال؟ 170. 170 صافي خليهم لي اكرام لايف شانيل صافي تباعوا هادو. الله يبارك. عندك غير هكا ولا عندك ولا ما باغي شي واحد زعما يجي يختار يجيبي لي؟ لا نجيب لي، جيبي لي صافي. عجبني عجبني هذا الشكل. وكاين هاد البنات عاوتاني ديال les porte-bougies هكا كتبيع الملايات، وهادو ديال les tapis صغيورين الابيض وال marron ال rose. كان عندك ال rose؟ لا لا كاش عندك ال rose؟ كناش كان عندك؟ كان عندي الابيض وال gris وهذا. الابيض وال gris وال marron. Marron وال gris. وهادو حتى هما. وعاوتاني هاد البلاطوات هادو دايرين. شحال الثمن ديالهم؟ 180 درهم. بجوج؟ بجوج. كاين اللي كيدير غير الواحد. كاين فيهم هذا اللون، وكاين في البيض، وكاين في ال noir. ال noir كلشي كاين. كاينين دابا عندك نيت. شوف البنات انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا راه مخدومين زويونين. هادي ما عرفتش بينتها ولا ما بينتهاش، المهم نعاودوها ماشي مشكل. شحال الثمن قلتي؟ الطابله 220. 220. وهادو lanterne بحال اللي بحال الابيض. حتى هما 150. 150. 50 50 50. ال style ديالو زوين البنات. المهم انا غادي نبقى ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا اللي بغيتو شي حاجة. هذه ما وريناهاش، هذه ديال زيت العود. وشحال الثمن ديالها؟ 60 درهم. 60 درهم. هادو البنات كيداروا فيهم هكايا المقبلات ولا هكا petite salade صغيورين بحال شكل كدير في les verrines بحال هكا. وهادو كيمشيو وحده فوق وحده؟ لا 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 غير هكا. شحال دايرين؟ 110 درهم. 110 درهم ثلاثة. كاين فيهم هاد اللون وكاين ال gris. كاين ال gris ما عندكش؟ لا عندي. كاين. صافي باش مادام الا هكا سول. ايوا هادشي اللي كاين البنات. عرفتي ريحه، واحد الريحة طالعه فهاد les bougies واعرة الصراحه، واحد ال fraise ريحتهم كتهبل الصراحه. les coquillages شميعه، هاد ال coquillage. كدير فيها الشميعه؟ لا هي شميعه. ها هي شمعة. اوكي ها انت اختي ما خلو ما خرجوا. والله الا والله الا. شحال هادو اختي؟ هادوك 40 درهم. والله الا فنيونين، هي وهادي ديالها ياك، الاخرى في اللون اخر. كاين فيهم لوينات. وهادو؟ هادوك 30 درهم. جوج يصلحوا زعما هكا، غير هكا تحطي فيهم شوية الملحة والكمون زعما؟ لا. كترافقي بهم شي حاجة بحال هكا مع ال plat ديال القهوة. هكاك. اختي سمحي لينا اختي، هبطت لهم من ال niveau من ديك الكمون والملحه. هادو تا هما دوريهم شوية. صافي خلينا غندور لكم، انا غندور لكم. هادو تا هما البنات نحاسيين، داو فيهم تا هما الشميعات. هادو اصلا فيهم الشمع. كنتي اصلا دايرة فيهم الشمع انت. زويونين تا هما. شحال الثمن؟ 25 درهم. هذا doré ولا l'argenté؟ لا l'argenté، ولكن l'argenté كيبان كيعكس فيه ال doré بصح. وهاد الحسكه بشحال كيقولوا؟ 70 درهم. 70 درهم صراحة. والله العظيم ماشي حيت دايرة الثمن زوين، والله الا دايرة الثمن في المتناول، غير ما بغاش البنات. المهم راه عندها السلعة جاتها اليوم، واللي بغى غادي نعطيهم numéro التليفون ديالها. هادو تما المجيورات. شحال هادو ديال المجيورات نجوى؟ هادوك 100 درهم. 100 درهم زويونين. درتهم في طاتين، ما عرفتش فين شفتهم، والله ما عقلت فين شفتهم بالضبط، ولكن دايرين الثمن، دايرين الثمن. المهم البنات انا غادي نبعد. انا حمقني هذا، شفتوه كي زويون. واخا البنات غادي نقول لكم دابا على ود l'adresse ديالها، plutôt انا numéro التليفون ديالها ولا الفيسبوك ديالها، وهضروا معاها، واي article عجبكم سكرينيوه وصيفطوه ليها. coucou بنات، كدايرين؟ انا عاد رجعت لكم، ما بغيتش نعس قبل ما نسد ال vlog ديالي. كما شفتوا الصباح، ماشي الصباح يعني مع 3 هذيك، مشيت عند السيدة اللي كتبيع les articles ديال اكسيون. الصراحة الله عمرها دار، وماشي اول مرة غنتعامل معها. déjà كنت خديت من عندها واحد البيله ديالهم في بيت الناس، وصاحبتي خدات من عندها واحد البلاطو وصدق غزال البنات الصراحة. والاهم انها قريبه، والاهم من هادشي كامل انها ما نكذبوش الصراحة عندها ثمن مناسب. والله العظيم ربي شهد عليا، ماشي انا البنات راني بحالي بحالكم، ماشي اشهار ولا هذا، يعني جارتي تقديت من عندها، عجبني التعامل، عجبني الثمن، قلت ما فيها باس نتعاونوا بعضياتنا. والسيدة عاد باديه، حيت كاين اللي ما عارفش، كاين اللي كي commander يعني من جهة اخرى. اللهم السيدة قريبه ليك وتجي للدار وتشوفي بعويناتك، وهادشي اللي كاين. وكتصيفط لجميع المدن المغربية البنات. غادي نوريكم شنو خديت من عندها، خليكم معايا البنات. خديت من عندها هاد l'article هذا، حمقني عجبني، والثمن البنات دايرة الثمن زوين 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 الصراحة. عجبني، جا هكا فهاد le coin درتو، بعثتو على الوليدات وجا. المهم انا عجبني، الاذواق تختلف، نقدر انت انا نقدر انا عجبني وانت ما يعجبكش. المهم الاذواق تختلف البنات، لا تناقش. المهم كيجي هكا بحال شكل بلاطو، درت فيه هاد le tapis هذا في ال gris، en attendant تجيب ليا ان شاء الله tapis في البيض، موصيها في البيض. ما نظنش واقيلا البيض مع البيض غادي يجي يبان، اللهم ال gris والبيض عندي فين نديرو في جهة اخرى. وهاد النفيفيسات هادو زويونين البنات، فيهم واحد les bougies لداخل، ريحه غزاله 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 ديال الفرامبواز كتحمق البنات، عاطيه واحد الريحة في الصالون زويونه. وهاد les boucles هادو كيحمقوني، هادو حتى هما خديتهم. الاثمنه راه déjà قلتهم في la vidéo في الصباح، يعني رجعوا تاكدوا من الاثمنه. وبالنسبة خديت عاوتاني البنات قبل ما ننسى، خديت هاد جوج ديال البلاطوات شفتوهم، و déjà انا عندي واحد شفتوها البنات، عندي واحد هكا rond، وهادو خديتهم جاو زوينين. تقدري تحطي فيهم هذا تسربي فيهم كيسات العصير، اولا تحطي فيهم بحال هادشي اللي حاطه انايا هكا، البخره العود ولا شي حاجة هكا، او تقدري تحطي فيه les parfums ديالك اولا المكياج ديالك في البيت النعاس. وهادشي اللي كاين. الصراحة زوينين، عجبوني، كيجيو انيقين. وهادشي اللي كاين، يعني اي حاجة خديتها كنشاركها معكم وهادشي اللي كاين. المهم كنتمنى انا ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاستحسان ديالكم وانكم دوزتوا معايا وقيته زوينة. كنتمنى لكم الخير، وكاع اللي بنات اللي دعات معايا، كاع اللي كتبات معايا les commentaires زوينين اللي كيعبروا على الحب ديالكم، هذا الا هو كيحفزني انني ندير جهد جهدين ونقلب على مواضيع ونفيدكم باللي عرفني الله سبحانه وتعالى. وكما كنقول لكم، كما نتوما كتحمقوا عليا انا كنحمق عليكم، والحمد لله القناة غادا بفضل الله وبفضلكم غادا بتصاعد الحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين، ما نطولش الهضرة بزاف، كنموت عليكم، تصبحوا على خير، bisou كبير لكم، bye bye.